الاستعداد النفسي للمباريات الكبيرة رحلة تبدأ قبل وقت المباراة بوقت طويل. أولاً، اللاعب يركز على نقاط قوته وإنجازاته السابقة، متذكراً لحظات التألق والثقة بالنفس. ثم ينتقل إلى تصور المباراة في ذهنه، تخيل السيناريوهات المحتملة وكيفية التعامل معها بنجاح. قبل المباراة بأيام، يمارس تقنيات الاسترخاء مثل التنفس العميق والتأمل لتهدئة الأعصاب وتقليل التوتر. يتجنب الضغوط الخارجية والانتقادات السلبية، ويركز على التعليمات والتوجيهات من المدرب. في يوم المباراة، يلتزم بالروتين المعتاد، من وجبة الإفطار إلى الإحماء، للحفاظ على التركيز والهدوء. قبل دخول الملعب، يكرر لنفسه عبارات إيجابية تعزز ثقته بقدراته. وأخيراً، يدخل الملعب مصمماً على تقديم أفضل ما لديه، واثقاً من قدرته على التعامل مع الضغط وتحقيق الفوز. أحياناً يواجه اللاعب صعوبة في التركيز قبل المباراة، تحديداً عندما يكون الفريق المنافس قوياً جداً، أو عندما تكون المباراة ذات أهمية تاريخية، مثل مباريات نهائي دوري أبطال أوروبا أو نهائي كأس العالم. في مثل هذه الحالات، قد يحتاج اللاعب إلى مساعدة من مختص نفسي لتهيئته بالشكل الأمثل. هذا قد يشمل تمارين خاصة للتنفس أو التركيز، أو حتى جلسات علاج نفسي قصيرة. لكن الأهم هو أن يتذكر اللاعب دائما أنه جزء من فريق، وأن زملائه ومدربيه يدعمونه ويثقون به. هذا الشعور بالانتماء والمسؤولية الجماعية يساعده على تجاوز التوتر وتقديم أفضل ما لديه في الملعب. وفي النهاية، يجب ألا ننسى أن كرة القدم هي مجرد لعبة، وأن الاستمتاع بها هو الأهم، بغض النظر عن النتيجة. عدد اللاعبين في فريق كرة القدم هو 11 لاعباً، وعدد اللاعبين الاحتياطيين يتراوح عادة بين 7 و9 لاعبين. أما عدد دقائق المباراة فهو 90 دقيقة مقسمة على شوطين، مع وقت إضافي يحتسبه الحكم. وعدد بطولات كأس العالم التي فازت بها البرازيل هو 5 بطولات. وعدد الأهداف التي سجلها بيليه طوال مسيرته الكروية يزيد عن 1000 ونجمة 53 نجمة هدفاً.